السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كيكة الغيمة بنكهة الشوكولا بطريقة مختلفة عن اللي قدمتها سابقا، وبتعملنا كمية كبيرة وبطريقة كتير سهلة. سميتها كيكة الغيمة لأنه عن جد مثل الغيمة بالتم، بتدوب بالتم وكتير خفيفة وطيبة. طريقتها كتير سهلة مثل ما قلت، وإن شاء الله كتير حتعجبكم. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش. شوفوا الطريقة وكتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة، وإن شاء الله حتعجبكم تعجب عيلتكم. أول شي بنبدأ بلوحين من الشوكولا، وزن كل لوح منهم 250 جرام، يعني المجموع 500 جرام. الشوكولا هون عندي سودا بس أكيد فيها سكر، يعني حلوة مش مرة. ما استعملت الشوكولا بالحليب يلي بيكون لونه أفتح، يعني لأن احنا كمان اسا بدنا نخلطها مع الكريمة، فبدي طعم الشوكولا يكون واضح مش مخلوط بالحليب. هون طعم شوكولا واضح، وكمان مضاف له السكر فبيعطينا الحلاوة، لأنه احنا منا حنحلي بالوصفة، الحلاوة كلها جاية من الشوكولا. قطعتهم بهيدا الشكل وهلأ بنحطهم على جنب. هون عندي لتر من الكريمة السائلة، كريمة الحلويات. بدي شيل منها كوب 250 ملي لتر لضيفه على الشوكولا، وبيضل 3 أكواب على جنب بدنا نخفقن. وهيدا الكوب يلي شلته مش هنحطه على الشوكولا، لأنه بدنا نعمل صوص شوكولا وندوبهم على النار، ومثل ما قلنا فبيضل 3 أكواب على جنب بدنا نخفقن. الكريمة عندي إياها باردة مش بحرارة الغرفة، لأنه الكريمة اللي على جنب بدنا نخفقها لازم تكون باردة كتير. هلأ على حمام مائي، يعني طنجرة معبية ربع مي، والمي بتكون قريب الغليان، منخفف النار كتير، ومنضلنا عم نخلط لحتى تدوب المكونات عنا بالكامل، ونحصل على صوص شوكولا متماسكة على بعضها وقوامها حلو. حتى بطفي النار قبل ما تدوب كل قطع الشوكولا، لأنه على الحرارة اللي أخدتها وعلى حرارة المي كمان حتكمل ذوبان، ما بدنا إياها كتير تشد عنا حتى نوصل لهيدا القوام. هلأ صارت جاهزة عنا ومنحطها على جنب حتى تبرد. هلأ بعد ما عملنا الصوص مثل ما شايفين حطيتها ورا. بهالوقت اللي بدها تبرد فيه الصوص وتصير بحرارة الغرفة، بدنا نخفق الكريمة. عندي هون 3 أكواب من كريمة الخفق السائلة، كريمة الحلويات، ولازم تكون كتير باردة حتى تخفق معنا بشكل أسهل. وكمان فيكن تبردوا الوعاء اللي عم تخفقوا فيه، فكمان بيعطيكن نتيجة أفضل، يعني كل ما كان كل شي بارد عنا بخفق الكريمة كل ما أفضل. وهلأ بالخفاقة الكهربائية بدنا نخفق تقريبا 3 دقايق، أو حتى هيك تشد عنا شوي وتصير متماسكة على بعضها. بس نقطة مهمة هون، بدنا إياها تضلها كريمية، يعني ما بدنا إياها تشد بشكل كتير كبير وتكون هيك مثل الكتل. بدنا إياها كريمية، كرمال نحنا بدنا نحطها بالكاسات هون، ما بدنا نزين فيها، فبدنا قوام كريمي وناعم مش قوام سميك وتقيل على بعضه. وهلأ بعد ما صارت صوص الشوكولا عندي تقريبا بحرارة الغرفة، ببلش ضيفها على الكريمة. صوص الشوكولا أبدا أبدا ما لازم تكون سخنة، بس بدنا نضيفها على الكريمة حتى ما تعطينا نتيجة مختلفة، بدنا إياها تكون بحرارة الغرفة. منضيفها بالتدريج ومنخلط بهيدا الشكل حتى تمتزج بشكل كامل. خلطة كتير سهل. أول شي حيبين عليكم إنها ما عم تمتزج بشكل منيح، بس شوي شوي بتخلطوا، أصلا بعدين شوية بنعملها بالخفاقة الكهربائية بصيروا بيمتزجوا بشكل كامل عنا. وآخر شي بعد ما نضيف الدفعة الأخيرة من الصوص بنعملها شوي بالخفاقة الكهربائية، لأنه بالإيد بنطول حتى نمزجهم بشكل كامل. الخفاقة الكهربائية بتسهل علينا، بس أبدا ما لازم نشد بشكل كبير، بس بدنا نخفق حتى هيك نخليهم شوي يمتزجوا وبعدين بنكمل بالإيد. بس بدنا نكمل بالإيد، نشتغل هيك بالخلط شوي شوي لحاله حيصير القوام كريمي عنا أكتر، بس نخلط شوي شوي. بعد ما نخلص خلط منضيف عليهم ربع كوب من الحليب السائل، منضيفه بالتدريج ومنخلطهم مع بعضهم حتى نحصل على قوام كريمي. في حال احتجتوا شوي أكتر أو شوي أقل، يعني على النظر، حتى نحصل على قوام كريمي حلو هيك يكون منه تقيل وكتير متماسك على بعضه. ليش ضفت الحليب؟ لأنه أنا بدي إياه هيك شوية رخو، لأنه بعدين بالبراد بده يشد عنا، لأنه بقلبه شوكولا جامدة هون، فبالبراد بدها تشد عنا أكتر. ما بدنا إياها كتير تقيلة، بدنا إياها كريمية بالتم. وبعد ما نخلص خليط الكريمة هلأ منجهز البسكوي. عندي هون باكيه من البسكوي بالشوكولا، وزنها 370 جرام، أو بسكوت كمان، دايما بيجي بالتعليقات إنه بسكوي أو بسكوت نفس الشي، يعني خلص هي عفوية كيف تطلع معي. وعنا هون ملعقة صغيرة من النسكافيه دوبتها بكوب من المي، وما لازم تكون سخنة المي، بس بدنا نغمس فيها البسكوي. بنغمس فيها ثواني ومنشيلها، ومثل ما قلت ما لازم تكون سخنة، لأنه بصير بتش دغري وبيفرط وما بيحافظ على قوامه.
يعني فيكن أول شي تدوبوها بالمي السخنة، تدوبوا النسكافيه بالمي السخنة وتتركوها على جنب حتى تبرد، وبتستعملوها بس بدكن تحطوا الطبقات. وهلأ بعد ما صفينا البسكوي فوقه منحط خليط الكريمة. شفتوا كيف نحن بدنا اياه هيك خفيف؟ بدنا اياه ينمد معنا بسهولة. خلوا هيدي القاعدة عندكن، إذا ما كان عم ينمد بسهولة يعني في شي غلط، لأنه هو أصلا حيجمد أكتر بعدين. فكيف إذا من هلأ ما عم ينمد بسهولة حيصير بعدين كتير تقيل وكتير هيك جامد؟ ما بدنا هيك قوام نحن، بدنا اياه هيك خفيف بالتم وناعم. فهيك بدنا اياه خفيف عم ينمد معنا بسرعة وما عم بيعذبنا. وهيك منكمل الطبقات البسكوي وخليط الكريمة، ونفس الطبقات منعيدها حتى نخلص عنا الكمية وحتى نعمل عدد الطبقات اللي احنا بدنا اياه. وهيدي الكمية بتعملنا 6 قوالب من اللي عم بستعملن هون بالفيديو، فبتعملنا كمية منيحة ما شاء الله. يعني كل قالب هون بكفي لأكتر من شخص، بكفي لشخصين تقريبا. فيكن تستعملوا قوالب أصغر أو كاسات أصغر. وكمان انتو إذا ما بدكن تعملوا هيدي الكمية بسهولة فيكن تقسموا الوصفة بالنص وتعملوا نصف الكمية. حتى كمان فيكن ما تعملوها بقوالب وتقسموها، فيكن تعملوها بصينية كبيرة وتبردوها وبتتقطع قطع وبتتقدم كمان. يعني هيك حلا كتير سهل، فيكن تعملوه بكتير طرق، بتعملوه باللي بريحكن. هلا بعد ما خلصت الكمية كلياتها صارت جاهزة إن نفوتها على التبريد. بس قبل ما فوتها حأعمل لها تزيين خفيف. تزيين حيكون على دفعتين، هلا حأعمل هيك شوي وبعدين بس تيطلع من التبريد حضيف الباقي. وهلأ حأعمل حيز مش بالنص، لتحت شوي حتى هيك ينقسم بشكل حلو، ما يكون بالنص دغري. عندي هون للتزيين بسكوي شوكولا مطحون ناعم، وبرشو الشوكولا السودا اللي استعملتها أول شي. بالمبرشة بتبرشوا شوكولا بهيدا الشكل، اما برش خشن او ناعم، حتى فيكم بالسكينة كمان تعملوا هيك قطع صغيرة حسب الرغبة. والتزيين التاني بسكوي الشوكولا ححطه على كل القالب، وفوقه هيك رشة خفيفة من الشوكولا المبروشة. وهلأ بدنا نبردهم ساعتين بالبراد مش بالفريزر. مجرد ما يبردوا بصيروا جاهزين للتقديم عنا، طيبين بس يتقدموا باردين. وهلأ بعد ساعتين صاروا جاهزين عنا للتقديم. وأكيد فيكم تتركون أكتر من ساعتين، بس إنه أنا عم أقول ساعتين للي خلص مستعجل وبده يطلعهم ويقدمهم. بس قد ما تركتوهم فيكم تتركون كذا يوم بالبراد بيتقدم بسهولة. هلأ للزينة اللي بدي أعملها عند التقديم، هيدي دغري على التقديم ما ببردها. زبدة اللوتس بتيجي بهيدا الشكل، بدي دوبها على نار كتير خفيفة حتى تصير هيك خفيفة عندي بهيدا الشكل. بدي حطها بكيس وبدي زين فيها من فوق حتى هيك تعطي شكل حلو. كتير بتضيف لون حلو، كمان بتضيف طعم طيب. وما زينت فيها قبل لأنه هي بالبراد بتصير بتشد. بدي هيك دغري قبل التقديم حتى تعطي شكل ملمع من فوق، بيطلع شكلها كتير حلو. وبتكون هيك بعدها دايبة، فدايبة على شي بارد تحتها بتطلع كتير طيبة. وطبعا التزيين حسب الرغبة، يعني هو اختياري هون، فيكن زينوا باللي انتو بترغبوا. وهيك بطريقة بسيطة وسهلة عملنا هيك زينة كتير حلوة، شكلهم كتير حلو ومميز. يعني تخيلوا هيك تضيفوه لعيلتكن ولضيوفكن كمان. عن جد شكله كتير مبهر وحلو بزينة بسيطة وبمكونات كمان قليلة ومش معقدة. وهلأ حورجيكم قوامه. مثل العادة دايما بدنا نشوف القوام من جوا كيف طالع ناجح معنا، كيف هيك متماسك وكريمي بنفس الوقت. شفتوا ليش قلت لكم بالوصفة قبل بدنا اياه كريمي، ما بدنا اياه كتير سميك وتقيل؟ لأنه شايفين كيف شد عنا هون وصار كتير قوامه حلو ما شاء الله. ما بدنا اياه شدد أكتر من هيك. شايفين هيك متماسك كريمي وكتير هيك خفيف، عن جد مثل الغيمة بالتم. يعني عن جد هيدي الكيكة اسم على مسمى. الواحد بيحسها كتير خفيفة بالتم وبتدوب، قوامها كتير حلو وطعمها كتير طيب. بس تاكلوها هي ومبردة عن جد طالعة كأنها كيكة شوكولا محشية من جوا موس شوكولا. طالعة جدا رائعة، ما بتقولوا انه هيدي جواتها هيك قطع بسكوي، هيك اخدين النكهة. طالعين طريين كتير كتير متجانسين مع بعضهم المكونات، وعن جد طالع معنا حلا كتير طيب بطريقة كتير سهلة. وهيك وصفتنا لليوم بتكون خلصت. شايفين الوصفة قديش سهلة، تزيينها خفيف، طريقتها سهلة، مكوناتها منا معقدة وبتخلص معنا بسرعة. حتى وقت التبريد تاعها منه كتير طويل. يعني هيك حلا عن جد بيوفي بالغرض، بس بدنا شي طيب وما ياخد وقت كتير معنا. وهيك بنكون عملنا نكهتين لكيكة الغيمة. أول نكهة اللي كانت بالكريمة والبسكويت، النكهة السادة والبسيطة واللي كتير عجبتكم وجابت كتير مشاهدات ما شاء الله. وهلأ هيدي التانية بطعم أغنى وطعم أقوى بالشوكولا كمان. وإذا عبالكن إسا النكهات جديدة اقترحوا علي بالتعليقات وقولوا لي شو عبالكن أعمل نكهات جديدة لكيكة الغيمة.
إن شاء الله تكون عجبتكن الوصفة، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها، وأنا متأكدة إن شاء الله إنه كتير كتير حتعجبكن. صحتين وهنا.